فاشينستا تهدد الضباط. الان متواجدة بمديريه المرور العامة، موضوع سيارتي اللي كلها تتذكر انه موضوع الغرامات، لكن جيت اليوم اني ما احب اذي احد، رغم هم كانوا ضاريني والغرامات كانت 5 مليون، مو مبلغ يعني بسيط. يعني ما اريد اذي لي ضابط او اذي لي منتسب او اذي اي شخص اذاني. سيادة العميد، انا كلش ممنونه من عندك. احنا نشكر جزيل الشكر والاحترام وايضا دكتور. سلامي للضباط وتقول لهم هذه من عندي لوجه الله تعالى، انه انا ما احب اذي لي احد. ان شاء العميد اياد، تحياتي له. طبعا هذا الرجل تعاقب بسبب هذا الفيديو. اتصلوا بي شخصيا بعض الضباط، تحياتي لهم بدون ذكر اسماء، اتصلوا بي ورادوا عرضوا علي فلوس على انه اني اتنازل عن الدعوه، نعطيك فلوس الغرامات.